في فيديو النهاردة هكلمك ازاي تسيطر على نفسك ومشاعرك في 3 خطوات بس هيغيروا لك حياتك. جاهز؟ يلا نبدأ. اهلا بيكم يا شباب، معاكم كابتن سيف، وهنا في القناة بنتكلم عن كل حاجة تخص العلاقات او الشغل او تحسين الذات وازاي نحسنهم وننجح في حياتنا. يلا اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش جديد كل اسبوع. اول حاجة، السيطرة على النفس حاجة مش سهلة خالص، بالعكس دي حاجة محتاجة ممارسة ومحتاجة محاولات منك ومحتاجاك تبذل مجهود عشان تقدر تسيطر على نفسك وتتحكم في مشاعرك كويس قوي. لازم من الاخر تعرف ايه اللي بيستفزك. هل يا ترى ان الناس بتنتقدك كتير؟ هل يا ترى ان انت متوتر بسبب الفلوس؟ هل لازم تحسب كل حاجة وتعرف انت اصلا متضايق ليه. تاني حاجة، لازم تبقى فايق واخد بالك من كل حاجة بتحصل حواليك. ما ينفعش تبقى في جروب وكلكم بتتكلموا في موضوع وانت باصص في موضوع بعيد تاني او سرحان مثلا. لازم تبقى واخد بالك ومحدد ومشغل دماغك دايما. لما تحس انك تعبان خد نفس عميق كده وفكر، هو انا ليه تعبان؟ هل يا ترى ده سبب جسدي ان انا بذلت مثلا مجهود طول اليوم فراجع البيت بالليل تعبان، ولا ده سبب ذهني بسبب ان انا فكرت كتير؟ لازم تحدد انت متضايق ليه اصلا. طب ليه انا بفضل دايما انك تحدد انت متضايق ليه؟ علشان لما انت تبقى طول اليوم شغال وترجع البيت بالليل اتعصبت على اسرتك، اتعصبت على اصحابك، ده نتيجة انك ما اتكلمتش مع نفسك، وده غلط. اسمع لنفسك واعرف انت متضايق ليه، حاول تلاقي حلول للمشاكل دي. تالت حاجة، ودي اللي فيها الخلاصة ودي اللي فيها الحل الحقيقي لمشكلة الضغط النفسي، وهي انك ازاي تدير مشاعرك. بمعنى ايه؟ كل بني ادم فينا عنده طاقة سلبية، بس الفرق ان اللي بيخلي بني ادم هو عنده طاقة سلبية قادر يشتغل هو انه عارف ازاي يخرجها، مش بيكتمها جواه. تقول لي ازاي اخرج الطاقة السلبية دي يا كابتن سيف؟ هقول لك بشوية نقط بسيطة قوي. مثلا انك ممكن تنزل تتمشى، ممكن تنزل تجري، ممكن تمارس رياضة، ممكن تجيب ورقة وقلم او نوتة صغيرة زي دي وتكتب كل اللي بيجي في دماغك هنا فيها، اكنك بالظبط بتفضي دماغك. اخر حاجة ممكن انصحك بيها هو انك تتكلم مع حد بتحبه او بتثق فيه، ولو ما عندكش الشخص ده ممكن تلجأ للطرق اللي قلنا عليها الاول. الطرق دي فعالة، جربها وهتدعيلي. كده نبقى وصلنا لاخر كلامنا النهارده. لو فادك الفيديو باي حاجه تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، وتفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش كل اسبوع. ولو عندك نصيحه تقولها لي وتفيد غيرك اكتبها لي في الكومنتات تحت. ركز في شغلك واشتغل على نفسك عشان نفسك، وصدقني هتوصل.